أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله وأهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج ملح السوالف. وسالفتنا اليوم يقولون اكو زلمة اي والي صاحب مضيف وكريم، نعم، صاحب ملقى والناس تحبه، والعدة وما عده مقدمه لخدمة الوادم، تمام، وقضى على عمره ويا الناس بطيب ومعروف، وما يوم من الايام قال انا شيخ، لو ادعى شيوخيه، لو سلط على الوادي، لو قال للوادم جدموني ومشوني قدامكم، حافظ بخته وقاعد، حافظ بخته وقاعد ببيته، واللي يحبه يسير عليه، وصاير ما هو للناس تحبه، تمام، وتقدره. يقول بعد هو كبار، جت المنية والله خذ امانته وتوفى، نعم. صارت فاتحته احتياده، هاي مثل هي شخصية الى مكانه بالمجتمع، اكيد، مو تمام، الى تقدير. صارت فاتحته ثقيلة، عنده اولاد اخوه ثلاثة حسب ما السالفة تسولفه، تمام. يقول اولاد اخوه ثلاثتهم لبسوا قوطهم، حلو، عدلوا عقلهم ووقفوا بباب الشادر، اهلا وسهلا ومرحبا. واحد يقول للاخر شيخ تقدم تلقى الوادم، تشيخوا كلهم، ايه ثلاثتهم، ذاك يقول له احسنت شيخ، تفضل شيخ، شيخ سلم على الاولاد، شيخ رد، فبدوا يدعون، تمام. اكو شايب بالسلف، ولكن الشايب شاعر موقف، نعم، يصير موقف يكتب عليه، مو على كل شيء. اي يقول شافهم باوع عليهم، قالوا له هوس، قال هم يهوس، هم واجبين لابسين قوطهم ومضبطين ارواحهم، ذيك تضبطه زين تريدها بخاطرك، إيه. جديدين على الشغلة، بعد جديدين على الشغلة. المهم يقول قال بلسانه حكي وحكيه ما وده، الله، لكن هو معذرة بعد شي يرد، شي يرده، الله، بلسانه حكي وحكيه ما وده، لكن هو معذرة بعد شي يرده. الثوايا احنا نعرفها من زمان الفات، كل من ثايته وحده، الله، ها والحق بالجنطة مصفط، ها الحق بالجنطة مصفط، من نحتاج نسولف بالحق بالجنطة مصفط. حياكم الله واهلا وسهلا بكم، كل الهلا، الله يسلمك، حياك الله ابو علي، الله يحفظك. طيب، بدءا من شاعرنا ومهواننا محمد الله يسلمك الرميض، اهلا وسهلا، الصالح، كل الهلا ابو نواف، جزاك الله خير يا مرحبا، وجزاك الله الف خير، ونشكرك ونشكر الكادر ونشكر المشاهدين، وجزاكم الله حياك الله، حياك الله والف هلا. وايضا شاعرنا ومهوانا محمد السعيدي من الناصريه، كل الهلا، حياك الله ابو علي، الله يحفظك، نشكركم على الدعوة الكريمة، شكرا لك والكادر قناة افاق الفضائية، الله يحفظكم، كل الهلا ابو جاسم، يا مرحبا، الله يحفظك. احنا ايوه سالفتنا اليوم على ذول الجماعة اللي تمطرقاع، هذا الشايب طاع لي وما ادري منين طلع له، فضحهم فضيحة اخوي. فعندنا هواي من هاي، هذا مصادره جهود يسمونه، اكيد. هسه هذا الزلمة عزب واكرم وقدم وضحى، حافظ بخته، رجال ما يريد ذني ولا يريد الاعلام، انتم من تسدرتوا لها ولقفتوها اخوي شياكم، وهواي ناس منهم ذولا كمثل. بس احنا السوالف اكو منها موجودة، نعم، واكو موجودة مثلا نسمعها من خلال بتشوفها مثلا من خلال وادمك، خلال التواصل نسمع ذن، اكو نقراهن قراءة موجودة بالتاريخ، واكو حقيقية نشوفها بعيوننا هسه، مجالس مدارس وين ما تقعد تسمع، اي جاي نشوفها بعيوننا، فنسمع من سوالفك يا ابو نواف. الله يحفظك ابو علي. احنا شاهدنا على اللي يعرفون الحكي، نعم، وعلى اللي يسولفون، واهل الوقت مثل ما قلت هسه هذا سالفتي، نعم. يقول هذا واحد متكتر عن عربه بالعرب، حافظ بخته وقاعد، واذا صارت طلابه كذا يندهونه، خوش راعي محكي ويعرف يسولف. اي المهم يوم من الايام بيته مال الشعر، تعرف قبل طلع للخلا، ومثل هسه بيوت وكذا، طلع للخلا وليل ومطر، طلع للخلا قعد. المهم وين قومته لان هذا خيال، اي بعد هذا قام وهذا الخيال وصله، يفلت الفرس، الفرس ماتت والخيال انكسرت ايده. خوش. المهم قال ابوي انت قتلت خيالتي، ويد انكسرت امشي وياك للحق. قال انا ما مسوي لك شيء كذا بخلاي. قال لا لا روح للحق. قال له بخدمتك روح للحق. هو يعرف يسولف. نعم. قال له بخدمتك روح للحق. راح للحق. ابو الحق قال له سولف سالفتك. ابو الفرس قال له ابو الفرس. ايه. قال له محفوظية بالليل وانا غاير بفرسي ما اشوف الا سواده قامت بوجهي، الفرس لقيت وطاحت وماتت وانا انكسرت ايدي. قال له قد على صفها. وانت؟ قال له محفوظ انا عندي ثلاث حكايات، كليمات ثلاث. خوش. وانت فصل بكيفك. قال له قول. قال له انا قاعد بثنيتي ويتني منيتي اقعد لو قوم. ها. قال له لا تقوم. قال له شدهم خلص. الله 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 الله. قال له هاي سالفتك. انا قاعد بثنيتي. انا قاعد بثنيتي ويتني منيتي اقعد لو قوم. اقعد لو قوم. قال له لا عز الله تقوم. قوم شاد من قال له انا قمت وهاي. قال له اخوي هاي سالفتك وما عليك حق. فانا اقول له الما تقدر عليها بلويت الديوان حذرك لا تجرب الهاش. الله. الما تقدر. الما متوازي يسولف لا يسولف. ايه. الما تقدر عليها بلويت الديوان حذرك لا تجرب الهاش. لا تجرب الهاش. فرق بين اللي يشد مخلص ما بين اللي يسولف لاش. لاش. وفرق بين اللي يحط عجبال ما بين اللي يحط عكشاش. اها. وفرق بين اللي يظل يطوش ما بين الصعد هوناش. هوناش. انا مقصد كلامي الزلم نوعين، تلقى خنيوها وتلقى المتعب الباش. حلو. حشا اللي يسمع. انا مقصد كلامي الزلم نوعين. ايه. تلقى خنيوها وتلقى المتعب الباش. ايه. ها تعلق باللي يفرسهن بالجو. ها تعلق باللي يفرسهن بالجو. والوجه شتالات تعلق باللي يفرسهن بالجو. الله عليك. الله عليك. الله عليك ابو نواف. الله يحفظك. احسنت. الله يسلمك. خنيوها تعرف خنيوها وتلقى المتعب الباش. احسنت. الله يستر عليك. الله احسنت. ايه. وجاسم. الله يحفظك ابو علي. الشيء بالشيء يذكر. نعم. اكو تاريخ مشرف لكل عشائر العراق. احسنت. لكن انا اتذكر اهلي. يستاهلون اهلك. بن سعيد طول الشاربي. والنعم. الله يديمك. والنعم من بن سعيد. بن سعيد. والنعم من عمامك الشوامل اللي هم خواننا. الله يديمك. اي والله. وتحياتنا للورد الله يحفظك لابو خلف. تحياتنا الى خاننا هذا وعزيز علينا. الله يديمك. إيه؟ بن سعيد معروفين بكرمهم. اي. اذكر لك واحد من كرماء بن سعيد، محمد ابو خلال. إيه؟ هذا الزلمة دق له ثايه بوقت العوز. عافية. ومعروفين بشجاعتهم وثقل سلاحهم. إيه؟ بن سعيد عندهم سلاح بامكانه يسقط محافظات كبرى. الله. والدليل على ذلك مواجهة حزب البعث. واباده افواج والويه من حزب البعث. عافية. فشيخ قبيلة بن سعيد الراحل عبد الهادي الله يرحمه رحمه الله عليه وصى وصية، وهاي الوصية تسجلت بالتاريخ وتنذكر على المنابر. الله. صحيح. وصارت مضرب مثال لكل العشائر. حلو. وصيته منع الرمي بجميع المناسبات. الله. عند بن سعيد. احسن وصية هاي. الله يحفظه. موقف اي والله. ف سيد علي السيستان الله يحفظه لمن حرم الرمي، اول شيخ التزم بهاي الوصية هو عبد الهادي الله يرحمه. الله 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 الله. فانا اقول عبد الهادي ابو ثامر افعاله كبار. ايه. عبد الهادي ابو ثامر افعاله كبار. اي والله. ومن باب التواضع يطي من حقه. يستاهل. ومن صرح وقال لنا الرمي ممنوع بتشييع وفواتح ما شفت تفقه. والله ونعم. وما بعنا اتفقنا واتفق مضموم. ها. وعلينا الشال خشمه بعيهن انسحقه. حبيبي. وزامط بالسعيد من يصير زماط زلم صدام منهم ردت مدنقه. حبيبي. زامط بالسعيد من يصير زماط. ايه. زلم صدام منهم ردت مدنقه. انذكرا فوق المنبر عبد الهادي افعاله كبار. يستاهل رحمه الله عليه. الله يحفظه. يستاهل والله. الله يديمه. والله احنا بحاجة هذه المواقف من شيوخ عشائرنا الكريمة. اكيد. مثل ذني اكو كم شغله مخربات الحكي كله، الغزل. نعم. كله خابطات. نعم. علينا. مثل ان هذا الرمي الماله رداد. ايه. وما إله كل معنى. هذا واحد. نعم. والموقف الثاني هاي مال النهاوه مال النسوان، هاي المساكين يعطلونها ويخلونها تموت ببيتها. أكيد. والله شنو على خلاف والا ابن عمك والا هاي اثنين. 3 اليوم هذا وضعنا هسه، وضع الشيخه وكل 5 عليهم شيخ اخويا، وطاشه العرب وما إلها رداد. وهاي مواقف لازم من شيوخ العشائر تاخذ موقف بهاي، مثل الرمي، مثل النهاوي، مثل الطلايب، هاي ما لها داعي. انا نعم. هاي هوستي اي اتبعها بهوسه. إيه؟ رسالة. اي خوش. العشايرنا الاصيلة الساكنة بذيقه. خوش. على اليمن ما ونيطق ما سكت ساعة. خوش. الاخ يرمي الاخ واليار يرمي اليار، مو حتى النجف منا شبعت قاعة. الله اكبر. وزافات الجنايز تمشي من ذي قار، على اليمن وامهات الولد تتناعى. الله الله. الماذر بالعشيره والتفقت الثور. ايه. كونه بالسواتر غاد مفزاعه. اي والله. عمت عين اللي يطلع ذراعه على الخوان. ايه. الكلب بايام داعش يطلع ذراعه. الله من اخوان. الله الله الله. عمت عين اللي يطلع ذراعه على الخوان. عيدها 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 عيدها. العشايرنا الاصيلة الساكنة بذي قار، على اليمن ما ونيطق ما سكت ساعة. الله الله. الأخ يرمي الأخ واليار يرمي اليار، مو حتى النجف منا شبعت قاعة. اي والله. وزافات الجنايز تمشي من ذي قار. ايه. على اليمن وامهات الولد تتناعى. تتناعى. الماذر بالعشيرة والتفقت الثور. ايه. كونه بالسواتر غاد مفزاعة. مفزاعة. عمت عين اللي يطلع ذراعه على الخوان. الكلب بايام داعش يطلع ذراعه. افدم الاخوان يصير هيك رخيص، ان هبنا يا الربع كثرة البياعه. اجنم وحدي يا ابو ضمها الداعش، لا تجنيها على الخوان. الله الله عليك، الله عليك يا محمد. الله. احسنت. رسالة هي لذي قار، بس نعم. انا اقول للعراق كله. نعم. لكل العراقيين هاي الرسالة، وكل عشائرنا العراقية لازم نتعلم من هاي الرسالة. على اليمن، بس انت اليوم اللي يسولف يسولف على ديرته. نعم. وان شاء الله تشمل وتسمعها. احسنت يا محمد. الله يحفظك. الله يحفظك. اي ابو نوار. اي ابو علي الله يحفظك. اسمع من هوساتك. من هوساتي؟ لا انا اسولف لك على بدر. بدر اريدها بالفاصل الثاني، هسه اسمع منك هوسه. هوسه. اي. يقول ذول اللي يدد. اي. شيء اذكر انا باحد المناسبات عنده فاتحة وتروح له. اي. كلها مكوسره. ذول الشيوخ اللي يدد هو فاتحتي كلهم كوسره. وين الوادم وين تقعد؟ اي. المهم. اي. حياره ولها عيون اعرفه وما شرب متوم ماي. الله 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 الله. حياره ولها عيون اعرفه. حياره ولها عيون اعرفه وما شرب متوم ماي. كثرا فلوسه وتعنطز قاموا ويسمعون راي. خوش. والله لو موت على شفي ويما بس يصبح دواي، موت اهون من ذلة هذا. من ذلة هذا. هو خوصه وما مقدر ينسف بشف الرخيص. ها. ينعز ببيت المعزب، ينذل ببيت الحريص. الله الله الله. انا عفريت المغارة ما اخاف من القريص، بلسان النار في تحريجي. الله اكبر. العاجب الرعيان سارح. الله عليك الله عليك الله عليك. عيد هاي الهوسه. هو خوصه وما مقدر ينسف بشف الرخيص. الله عليك. الطبق اذا انترس عيش. حلو حلو. ترس عيش يعني الصاحب. حلو. هو خوصه وما مقدر ينسف بشف الرخيص. ينعز ببيت المعزب، ينذل ببيت الحريص. الله. انا عفريت المغارة ما اخاف من القريص، بلسان النار في تحريجي. تحريجي. العاجب الرعيان سارح. عشان يسمع. اي. ياينا وصاير قليط. العاجب الرعيان سارح. ياينا وصاير قليط. بزينه ما عديته مرة، يفيد بس لسنون ليط. ها. من غيبانه يتمريح، ومن طب علي يشيط، ما يندل شازه من ذراعه. من ذراعه. ايه. خربت وتاهت علينا وشاخ فرخ القنبره. ها. ايه. خربت وتاهت علينا وشاخ فرخ القنبره. كان يحلم من يسير الا ترخص للمرة. حلو. كان يحلم من يسير الا ترخص للمرة. قاموا بناول اللي يحكم والذيابه محيره، والخانب ظليم يمشي بكيفه. يمشي بكيفه. احسنت يا الله يحفظك. احسنت. الله عليك. الله يستر عليك. مبدع. ناخذ فاصل حتى نرجع نكمل حلقتنا. اعزائي المشاهدين فاصل وراجعين، انتظرونا. وليس بنهر بل وطن، عند ضفافه تسبح البساتين بحمد الله، هو خير هو عطاء. حين تشرق الشمس تفجر الحنين وترسمه على الأمواج الخجلى، وتصحو الحياة على ضجيج النوارس وهي تمرح عند جسور المدينة، تنساب رقيقة فرحة تطالع الماء الذي يحتفي بنهره المعطاء. تتحرك الزوارق حيث المدن والقرى المترامية على ضفافه الباسقة، يشهق النخيل شامخا شموخ وطن، والفلاحون لا يبالون لشيء، سواعدهم ومساحيهم يبدد تعبها الماء الحنين، وتثمر الأرض من دجلة الخير. دجلتنا تحتضر. أعزائي المشاهدين، رجعنا وياكم متواصلين بحلقتنا. حياكم الله وحيا الله ضيوفنا، واهلا وسهلا بهم وبيكم وكل الهلا. معنا ابو علي. اهلا ابو علي. الله هلا بذي قار وهل ذي قار. لا تعبت ولا ندمت، الله يستر. يا مرحبا، الله يحفظك طول بعمرك. محمد، سمعنا منك وسوالفك حلوة، الله يستر عليك. ابو نواف ولا يهون ابو جاسم، الله يحفظك. اي ابو جاسم، نسمع منك. اسولف لك قصة حاتم الطائي هو واخوه. خوش. يقول حاتم عد اخو من شاف طش صيته وكل العرب ما وصلت عزوبيته. ونعم. اخوه انغار منه وراد مثله يصير، هم دواله نار وحطها يم بيته، شب ناره وشرع ديوانه. يقول اخذ له اسبوع شاع النار، اي لكن طاح له بحيرة. شنهي؟ ولا ضيف اللي فاه وطلع شفشيره. الله. تزيد الطين بل النوب، حاتم قايمة وتقعد خطاطيره، ظل حاير ومجاب النار، يقول ظل مجاب للشانون، اي وما حد مرة صار اسبوع. خوش. قبش قبشه على امه وسولف الموضوع. نعم. احكي لي، قالها ومن حكت منها دموع طاحن، بس لازم تحكي له. تقول له ما ناشدنا عن هذا الحكريتك. ها. وحاتموش اخو كانت تبنيتك، هلك ماتوا بزغرك وانا ربيتك، والحاتم ردتك تتشايه. تقول له تنينك كان حاتم، بس كلف طبعه. شلون؟ منطيه الثدي يختاض ويدفعه. ها. الا تفوت قبل للثدي ترضعه، بقماطه من عزب حاتم، بقماطه. شاهد سالفتنا والحكي كله. خوش. وراح النوب احول لك على العلة. اي المو زغرز المهدية بخلي يقفض لسانه ويسكت احسن له. المراكبها من اول ما تهوى لو يذبح نور. الله عليك يا محمد، الله يحفظك. الله عليك، مبدع. يوم من الايام لاقاني زلمة. خوش. يدري بي مختار على ابن عمي. خوش. فقال اذا متخاصم ويا ابن عمك وما تحاكي وشوف الزلم تولي تفزع له لو لا. خوش سؤال يريد جواب هسه. هو قلت له نتخاصم اي ونختار ويا ابن عمنا، بس فرد فورة يفور بالعركه دمنا. الله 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 الله, الله. نتخاصم ونختار ويا ابن عمنا، بس فرد فورة يفور بالعركه دمنا. اذا رايد الكشخه اكشخ بابن عمك. ايه. القرب ساعة وتطش ما تشرك بهمك. الله. اللي يفرد دوم ما ينهار. ايه. ويهابك سلف كون اخوتك يمك. كاف من اللي دغمو عيبت يمناي. ايه. ونشن بالعظم سمك. تضحك للي يقص اخوانك بديوان، يا شنها غيرتك ما حركت دمك. ناقص غيره ومو ريال اللي يحكي بظهر ابن العم. وناقص غيره ومو ريال اللي يحكي بظهر ابن العم. الله عليك، الله يحفظك، الله عليك. احسنت احسنت. اي ابو نواف. اي خالد ابو علي. اي قلت له انا اسولف على بدر حتى انا ما انسى السالفة. هم بيناتنا خوله. ها اي شلون؟ احنا خوال محسن حسن البدر ابو فارس. والنعم رحمة الله عليهم. يقول بدر بزمانه من كان يحارب البريطاني. المهم كثرت الضغوطات عليه وخصفوا المضيف أكثر من مرة، قصفوا العشائر المحيطة بالمضيف اللي هي البوصالح، واستشهد ابن بدر اللي هو عبد الكريم صغير. نعم. فارتأى انه هو يطلع من هذه المنطقة ويحط بمنطقة قريبة على المضيف. نعم. هسه هو من باب انه يريد يعد العدة على مود يهجم على بريطانيا، المعسكر كان قريب على المضيف. نعم. او من باب يحافظ على عشيرته باعتبار القصف اذاهم كلش. المهم طلع مدة يوم يومين شهر، بالليل قال لهم يا رشيدة شنو رايكم؟ قالوا الراي رايكم حفوظ. قال لهم نحط عليهم حطه طايحة من السماء تلقى القاع. الله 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 الله. قالوا له بنوا قلعه. ايه. قال يبني ونفلشه بتركينه. شلون؟ يبني ونفلشه بتركينه. ايه ايه تركيات قبل التفقات. المهم فزع عليهم بالليل، صبح بالمضيف. يقوى. قال لهم شو اسم القلعة اللي بنوها؟ ايه. قالوا له قلعه الفتحي باعتبارهم فتحوا المنطقة. أيه. عشان يقول ابوها قال لا يخسون هاي النصري. ها احنا انتصرنا، ولليوم هسه حاليا النصري يم رفة المضيف، نهر النصري. خوش موجود. هوس بدر. هوس. قال هاي الدار دار وملفل الخطار. خوش. وكل داير شمس بيها نهبشة غار. الله الله. ترضون الزيود تحكمها الكفار يا زيود الطلحد يولاله. يولاله. فأنا قلت شدادة مخالص نشد مخلص للي مالها حلال. ايه. نشد مخلص للي مالها حلال، وتعبنا للخوية مو تعب للمال. عافية. نشد مخلص للي مالها حلال، وتعبنا للخوية مو تعب للمال. اسمنا واسم يدنا لا الظن ينزال، اجيال اجيالنا تذكر بدرنا شقال. اي والله. هالحد لزيود ووارد، هالحد لزيود ووارد، قال شلون الطيل حد لزيود ووارد، قال شلون الطيل حد لزيود ووارد، اللي هو بيرغ ابو صالح. والنعم. بيت بدر. والنعم. الله يحفظه. يعني وارد شنو؟ وارد البيرغ. اسمه بيرغ وارد. البيرغ اسمه وارد. ايه. مسمينه وارد. مسمينه وارد. ايه. على زمن بدر الى اليوم هذا. الله. وهو نفسيته مكانه اسمه وارد. اسمه وارد. والنعم. الله يحفظه. والنعم والنعم. الله يطول عمره. والنعم. الله يستر عليه. يعني اسم وارد ماخوذ من بيرغ. هو له سالفة. اي. هسه هو مو كل الحكي نحكي. هو زعامه المنتفج. نعم. حلف المنتفج قبل. نعم. سلموا البيرغ هذا البدر. بيرغ زعامة المنتفج البدر اللي هي على البصالة عام. نعم. من ذاك الوقت لهذا الوقت. واكو تفاصيل اخرى اصحاب الاختصاص يعرفونها. نعم. لا احنا مو بمجال التفاصيل والانساب هذا نطيل لاهل الاختصاص. اكيد. احنا نذكر المواقف اللي منها عبره وحكمه وقصة نستفاد منها للفائدة. ويوم من الايام بدر بسنة لوعة. بسنة لوعة تعرف توافدت العشاير على بدر. هسه هو مو تبجحا لاني انا من الرميض، بس هذا شيء ما ينكر، الحق نحكيه. نعم. اي. ف ليلة من الليالي بدر ما يطفي الليت. اللاله ما يطفيها مال المغرب. خوش. المهم فاتت العرب. قال له عنده عبد اسمه فراي، كنا عبيد لله. قال له فراي طفي اللاله. قال له محفوظ الناس تاكل ظلمه، قال له طفي اللاله. المهم كلت الوادم وقامت، قال له محفوظ ترخصنا اسالك؟ قال له اسال. قال له ليش قلت لي طفي اللاله؟ قال له الوادم التعشى وشفت قصايب قلطن على الصحن، وهاي مرة يوعانه وخاف تستحي من الله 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 الله. فقلت تطفي تاكل ظلمه وتقوم وما حد يدري بيها. فانا هوسه هي على بدر وعلى حج الصباح بشكل عام. نعم يستاهلون. ما نذبح قدار وبالجزيله نخز. اها. وتعبنا اليفور اللي ششنا بهز. والله ونعم. الله يسلمك. والله كله صدق التحكي. الله يستر عليك. الله يحفظك. حظ وبخت. الله يحفظك. اي بالله. ما نذبح قدار وبالجزيله نخز. اي. وتعبنا اليفور اللي ششنا بهز. بهز. ولد فارس ومحسن بدر دايم عز. اي والله. برفة شواربنا البيدة طوبي نزب صبحة لون خينا البلي شان يفز. الله الله الله. برفة شواربنا البيدة طوبي نز بصبحة لون خينا البلي شاني. ها احنا اللي رف الشارب، ها احنا اللي رف الشارب، نحرق زمر البيادات، احنا اللي رف الشارب، نحرق زمر البياد. الله عليك، الله يستر عليك. اي محمد. النوق تتعنى على صوت الحادي لو قام يحدي. اي والله. النوق تتعنى على صوت الحادي لو قام يحدي. صحيح. النوق ما تمشي على درب الماء يعرف الجبلة من كتر اليدي. الله الله. الزلمة من ربعه تعرفه. اي موش تنغش بالبدي. سبع تلقى سباع ربعه والردي ماشي الردي. موش تنغش بالبدي. اي والله. الزلمة من ربعه تعرفه. اي موش تنغش بالبدي. اي والله. السبع تلقى سباع ربعه والردي ماشي الردي. اكد ذكر اخوانه يومية وتيه. اي لا وقت ذكرى العشيرة من يلمون الود شي قوة يمد ايده بجيبه. الله يا محمد شلون؟ اكو ذكرى؟ اكد ذكرى اخوانه يومية وتيه. اي لا وقت ذكرى العشيرة من يلمون الود شي قوة يمد ايده بجيبه. الله. الشجاعة والكرم ما يلفن بتعلوم. خوش. الشجاعة والكرم شمرة. صحيح. ترى راعي الهلا معروف من ملقاة، من ملقاة. الهلا بلسانه مثل حرورة الجمرة. اي والله. العوي ما ينعدل من تالب العباس، الزلمة من الزغر يطلع خشم سمرة. اي والله. الله. العلم الغانم مو بالهين، يرهم بس للراب وياه. الله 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 الله. اي اللي ينغث من اولاد عمه. اي ودوم بيهم يستغيب. عافية. هذا غيره ما براسه، وهذا مو طاهر حليب. سنت. من يطقون على حلقة بيمن يهد على الغريب. اي والله. اللي يقعد وقص بن عمك قل له لا بن عم ذيب حتى يهابونك لعيونه. لعيونه. الله يديمك. الله عليك يا محمد. بعد محمد هوسه بعد. ابشر. اي لا طاعم ظهر. اي لا عاينت عليار. ولا خاين ملح خاطر تعابيني. الله عليك. ولا ناقل حكي ولا زان بين اثنين، ولا عايز ربح هيل مربيني. عيدها عيدها على كيفك رحمة لوالديك. الله يديمك. لا طاعن ظهر. اي لا عاينت عليار. اي ولا خاين ملح خاطر تعابيني. خوش. لا طخ بوزه ولا دحلبت بالضيج، ولا عايز ربح هيل مربيني. مربيني. لا طخ بوزه ولا دحلبت بالضيج، ولا عايز ربح هيدل مربيني. لا طايش ترى ولا قاعد احذى الباب. ها ولا عايز فعل من هلو ثلثيني. حلو. لا ما شعبث لا رافقت غمان، ولا صاحب المو برقبته يفديني. ونعم. لا يايب لسوده ولا فعل مو زين، ولا مديت شف وقلت لك الطيني. اللي افعال الطول الشارب تنغث من عده الغمان. الله الله الله. الله يحفظك ابو علي. سنت محمد. الله يحفظك ابو علي. هي سالفة بس احكيها بهوستها. ايه؟ مفهومه. يقول رحت محتاج الصديجي وقلت له من بعد السلام. خوش. خويا محتاج وإيتك والطلب عد العمام. عد العمام. فرك شفه قبال اشوفه وافتهمته بلا كلام، شافانه وظل يفرك بيده. الله ما عده. قلت له لا تفرك بشفك، ادري مو قد الطلب. الناس مو كلها على نوع وموش كل بيت انشهب. اي والله. قلت له لا تفرك بشفك، ادري مو قد الطلب. الناس مو كلها على نوع وموش كل بيت انشهب. انت لو ابيض يا واهم جا صرت للمايشه بدثرها وخلها مغطايه. مغطايه. انت لو ابيض اعرفك جا صرت للمايشه بدثرها وخلها مغطايه. انا من هاي ودريت وياه ما غزر ملح. وبعد ماك مراضى عدي وانقلق باب الصلح. المثل هذا ولا احترمه، لا نفع بي لا ربح، غميته وغميت اطباعه. اطباعه. لا راع طويلة ولا نشيط ذراع. اسمع. اشيابك لاتفق والويد والمفزاع. والمفزاع. حسابك مثل ذاك بالفير ينباع. حسابك مثل ذاك. حسكه. إيه؟ هل ما يقلب سرقيها بصنقر. هل ما يقلب سرقيها بصنقر. كون نبيعه على شرايل. ما يقلب سرقيها بصنقر كون نبيعه. الله عليك ابو نواف. مبدع. الله يحفظك. الله يستر مبدع عليك. الله يحفظكم ان شاء الله. ناخذ فاصل ونرجع نكمل حلقتنا. اعزائي المشاهدين. فاصل وراجعين، انتظرونا. أعزائي المشاهدين، رجعنا وياكم متواصلين بحلقتنا، حياكم الله وحيا الله ضيوفنا وأهلا وسهلا بهم. الله يسلمك ومية طول عمرك. احنا سمعنا من محمد الله يحفظك، واليوم سوالفكم كلهن على الجرح. الله يستر عليك ابو علي، الله يحفظك. انت شو رايحك؟ الله يحفظكم، الله يستر عليك. فنسمع من محمد السعيدي. الله يديمك ابو علي. اي خالي الله يحفظك. والله انت نومس بيك. الله يحفظك، انت ابن اخت مو هين. الله يسلمك. اللي يسولف سالفة سالفته يربطها بشاهد، والسوالف ضبط يضبطها. عافية. اللي يسولف سالفة سالفته يربطها بشاهد، والسوالف ضبط يضبطها. اكوادم جريمة بكوسره تحطها. اي والله. صفح سالفتك من السولف ينطها، ويضيع السالفة وتبيه، وعلينا خبط يخبطها. ردت خياط مال حلوق، كون استادك ببالي كثير حلوق خيطها. ايه ردت خياط مال حلوق، كون استاد ايه اكبالي كثير حلوق خيطها. الطب ديوان وقام يلاجف، كون تخيط حلقة خياط. اي والله. وهاي للمتشيخين توهم الطالعين للشيخه توهم. ايه ذولا ايش نحكي عليهم؟ قليله بحقهم. اي اي لان ليش متجاوزين على البخت، واللي يتجاوز على البخت يعثر. وقتنا اي موش نفس الوقت، متغير. شلون؟ يبا بلوى على روحه مبتل الخير. اي والله. هواية شيوخ عندنا بدون عدو حساب، تسابق على الكوسر لما نسير. الله اكبر. ومن كل بيت عندنا طلعوا ثلاث شيوخ. اي وشيخ العام حيرة صبح متحير. ايه كشخيل وعجاج من الدسيم يشيل. إيه؟ الشيخ الشلش صارت هسه وبدير، افتر سكان الدنيا ودارت حتى بدير صاير شيخ. الله الله عليك، الله الله عليك محمد. ايه ونواف الله يحفظك ابو علي. إيه؟ الله يستر عليك. على طاري ذولا الشيخون. ايه يقول يتكتر من تصير حمراء الحديدة. يتكتر من تصير حمراء الحديدة، ويتوسط الديوان وقت الثريد. وقت الثريدة. قل له سولف لي افعالك. اي موش فعلي داد. هسه ابوك خير، امنا بالله. والله العظيم سالفة بيها حظ. يقول علي بن ابي طالب، يقول الرجل من قال انا وليس ابي. احسنت. سولف لي افعالك موش فعلي داد. خلينا نتحاسب. عنتر بالشجاعة تسمى بن شداد. صح. سلو مو شجاع يعني قل له انت بن صح. سولف لي افعالك موش فعلي داد. عنتر بالشجاعة تسمى بن شداد. حلو. ايش كثر نيران بس طلعت الخلف رماد. اي والله. ايش كثر نيران بس طلع. هاكسر بذراعك واطلع، هاكسر بذراعك واطلع، موش تقول اليد فلان. اكسر بذراعك واطلع، موش تقول اليد فلان. الله عليك يا محمد. الله يحفظك. ومن حق الانسان يتفاخر باهله، بس لا يتعكز عليهم، بس يمشي ممشاهم. هو لا يتعكز يقول ذولا اهلي وانا اهلي وانا ابن فلان، انت ابن فلان على راس، انت شو مسوي؟ اكيد فلان كان خير صير مثله. انا عندي موضوع هو تكمله على سالفته. اي اقول له موش تقول ابوي وصير انت كحيل. خوش. وتنسب روحك من تريد تعيد. عفيه. القمر خلفة الليل وكسر على الليل. الله الله. القمر خلفة الليل، خلفة الليل وكسر على الليل. هالليل مخلف اللي يبرج بالجو، هالليل مخلف اللي يبرج بالجو، لكن ما زاداش عليه الليل مخلف اللي يبرج بالجو. الله عليك. الله يحفظك. ايه محمد. شحال من ربع منا الضوج الزلمة لو طلع صدره. ايه. اشعلام الربع من الضوج الزلمة لو طلع صدره، وتدور محرفات وياه وتقوم تحفر حدره. حدره. ولك حيلان ما نشاد. اي. اللي يسحق حكي التايه يرتفع قدره. اي والله. انا من الخوش زلمة دوم ما اخاف ويش، اخاف من الردايه اللي هزبرت غدره. اي والله. انا من الخوش زلمة دوم ما اخاف ويش، اخاف من الردايه اللي هزبرت غدره، بس التايه والمقرود يكرهك من تتميز. اي والله. اي والله. لا ياكن حاصل فاصل المال موقف وي عمامه وشاد اشكاله. ايه. الزلمة موش طول لسان، المواقف تثبت افعاله. صح. ونتعب بالدوار لورد الصدقان، واستنقذ الزلم مثل اللي يذب فاله. عافية. الله. انا اتعب بالدوار لورد الصدقان، واستنقذ الزلم مثل اللي يذب فاله. وبشرك لا طبع سليه ما صيريش، السليه تصيد الحر والخشاله. اي والله. الفاله على القطان تحول، والسليه تصيد اشكال. تصيد اشكال. الله عليك، الله عليك محمد. المحد حاسبه. ايه. ولا ينعد بعده. ايه. خلي يكفض لسانه وخله يتهدى. يتهدى. ما هي الغافلة حشا سامع ما عطلتها كلاب، على خشم الكلب لون بحت تتعدى. الله. وانا خيالتم مأصلة منك حيلات تقوى، تلوش عنانها من تسمع بهده. عافية. شو اسوي الخيل هم قصرا بالمركاب. ايه. وهو الراكب كديشه يطارد اشعده. اشعده. وبعد ما جاء من الناقص الما بي خير. نوبه لو حكى نحطين تبخده. يكف لسانه ويقعد. ايه. والمحد حاسب الحساب. ايه. والمحد حاسب الحساب يكف لسانه ويقعد. الله عليك. الله عليك. الله عليك يا محمد. اغرى لك دار من رخصة ابو جاسم. لا براحتك ابو جاسم الله يحفظه. يقول مو شهل شر وتفاق. شلون؟ مو شهل شر وتفاق. ايه. خيرين هن. ونعم. بس اتفق لو ثار ما نجفع عنه. ما نجفع عنه، يستاهلون. اي. طق العمى وحطيت عين بمكانه. الله. طق العمى وحطيت عين بمكانه، طاب ولقيته وقال ما اعرفه كان. الله اكبر. الله يحفظك. الله الله الله. اذا مطي عينك شا بعد على اليمن. توفيق. شيء وهلا توفيق. اي ابو نواف نسمع. يقول يطق بالمخونات. اي. ودريبه مو خوش. خوش. يطق بالمخونات ودريبه مو خوش، صاير شجاعة كان نرمو يلمبوش. الله. شو يسوي كان؟ يطق بالمخونات. اي. ودريبه مو خوش. مو خوش. صاير شجاعة كان نرمو يلمبوش. يلمبوش. الله يحفظك. اي. ارد اغير شوي، ارد احكي لكم بطوري. أي. خاص. مو كل تندهب ندها راسه يشوش. اكو ينقل تفقته واكل ينقل بوش. مو كل تندهب ندها راسه يشوش. حلو. اكو ينقل تفقته واكل ينقل بوش. اكل يحوي العيطه واكل ظل يطوش. الله الله. اكل يحوي العيطه واكل ظل يطوش. ها ها الموش بصدر الباش منيم. ها الموش بصدر الباش منيم. يقصر كف اللي يمشي وياه. الموش بصدر الباش منيم. يقصر كف اللي يمشي وياه. الله عليك. قول النخانه يشوش راسه ويبشر بمنخاه. تقون والله. وقبل رفت عيونا نطيح كنا وياه. نورث جقايرنا بصنقر العادة. الله الله. نورث جقايرنا بصنقر العادة. ها نحول بلوى براس العايل. ها نحول بلوى براس العايل. والميدان نشيم به. نحول بلوى براس العايل والميدان نشيم به. واللي يحشون هاي من رصة ابو جاسم. اي. اكو يحشون على الحشيد ويحشون على اي. احنا ما نريد ما نذكر الحشد. اي. اللي هم صاحبين فضل وفضل يستاهلون كبير. يستاهلون. احسنت. بكل صنوفهم، بكل القوات الامنية. على ذولا اللي يحجون. اي. الما يعرف المزنه شرايده من تصيح. ها. لا ينفخ بروحه وعلي موها بريح. الله الله. المذهب طحنا دونه وما نخلى يطيح. المذهب طحنا دونه وما نخلى يطيح. ها احنا شدينا بظهر التصهيل. ها احنا شدينا بظهر التصهيل. يوم الحول بيها ابليس احنا شدينا بظهر التصهيل. يوم الحول. الله عليك. الله عليك. الله عليك. احسنت ابو نواف. الله يستر عليك. اي ابو جاسم. مجارات لابو نواف. اي بعد هو ذكر الحشد. يستاهلون يستاهلون. ابو مهدي المهندس. اي انا اول ما ابدا صاحب الفتوى سيد علي السيستاني الله يحفظه. احسنت. من طاح الوطن وبنصه شبت نار. اي ونسوان انسبت بالموصل وانبار. الله. اختاض الغيرته من غيرة العباس ابو محمد رضا والدول طبها انذار. الله الله. واصدر فتوته والفتوى مو بالهون. مو بالهون. مثل ربع الحسين وقال موت احرار. اي والله. وهجرنا بيوتنا وفزعت شيب وشاب. ها. زلب بصدورها تلاج الرصاص الحار. اش كثر يمنا دول لما وطن كم طاح. كلها واجفه وتتفرج على الصار. بس زلم الخمين يفزعوا يوم الكون. إيه. طبع اليار يفزع من يطيح اليار. ترى التاريخ نفسه وكل عصر ينعاد. كيان الفارس من فزع للمختار. وابو مهدي المهندس حير التاريخ. تقطع وصل بس ما تيه الخطار. اصبح بالساتر قاسم يوم السيد صاح. ايه ونعم. او قضاها المعركه. ايه. او للوطن دق حدود. وعلي بالشرق الاوسط ناشد ومنشود. ناشد ومنشود. الله. ابن البرلمان العطره بالدولار فدوه يروح للي يتعطر ببارود. بارود. ابو مهدي قضى عمرك مجاهد مو شمس واليوم. ايه. من كان لحيتك والشوارب سود. امريكا مو بطر والدولة طيارات خافوا منه يعبر يسحق ال سعود. مخوف امريكا ذراع الشايب هل ودولة ام يناحات. ام يناحات. الله. سنت يا محمد. الله يحفظك ابو علي. سنت. الله يديمك. اي ابو نواف. طال عمرك ابو علي. انا اذكر القائد الكبير ابو تحسين الصالحي. ايه. حق. يستاهل. حق. قائد النصر. يقول مو كل اللي يطيح بطيحته ينهاب. صح. ولا كل زلمه بالكولبه يبرز. ها. وانت بكل معصيه تطب مثل الذيب ومثل خزه المخيط بالثقال تخز. خز. اش ما يدارك الملعب تشيت بيه. تشيت بيه. ومثل يفلة النوق عداك كلها تفز. كلها تفز. اللي يرف شاربه وما يهم له الشرهات باسمك لو سمع قلبه وقدامه تنز. اي والله. اللي يرف شاربه وما يهم له الشرهات. إيه؟ باسمك لو سمع قلبه وقدامه تنز. ها انت الميت وسلاحك. ها انت الميت وسلاحك. يحمي الزاير والناطور. انت الميت وسلاحك. تسلم. الله عليك. الله يحفظك. الله عليك. الله يطول عمرك. ايه. وجاسم. الوفا بهالوقت صار شحيح. اي نعم. وصارت قله لتوفي. صح. ربع من وادمك عنك تطفي النار وثلث ارباعها على يطفن تهفي. الله. اكباش حكي ومونس الديوان. اي والله. وكمن يقعد يغفي. اي والله. اكزلمه كلب بي تقضي العازات. اي والله. وكما يقدر وباخوانه متكفي. ترى اللي يحكي علينا جفوفه حيل قصار. ايه. ما لاحظ طوال اللاحن شفي. شفي. انا اللي يفهم كلام الفطن والبيزود. ايه. عشان سامع الما يفهم كلامه بس المطفي. الما يفهم شي يقول الشاعر بس الماراب بديوان. وبس الماراب بديوان ما يفهم شي يقول الشاعر. الله عليك يا محمد. اجاري ابو هوسه اخيره منك نسمع. اخيره. إيه؟ بخدمتك انا. اجاري اخوي. ايه. يقول مضوغا بس يا هامه ونفع ما بيدوم. هاي بهبطارك ابو نواف. ابشر. مضوغا بس يا هامه ونفع ما بيدوم. لا صنقر مع زولا محصل علوم. غم الزلمكونه بس تريد ونوم. الله. غم الزلمكونه بس تريد ونوم. ها. هاهل ما حصل عافية على الصنقر. هاهل ما حصل عافية على الصنقر. والله الغمة تلوق عليه ما حصل عافية على الصنقر. الله عليك. الله يحفظك طال عمرك. احسنت بارك الله بيك. سلام ابو كيان لك. سلامي طال عمرك ابو كيان، سلامي لكل ربعك. الله يحفظك. سلامي لكل الخوال بن سعيد صاحب الفضل. اي والله تحياتنا. الله يستر عليك. ايضا تحياتنا لمحمد الركاب ابو جاسم. نعم ابو جاسم. اي والله صاحب فضل والله. الف نعم. اتصل ووصى بيكم وقال اخوته ذول وربعه هواي يوصى بيكم. جزاكم الله خير. شكرا جزيلا لكم. تحياتنا. اعزائي المشاهدين انتهى وقت البرنامج، تقبلوا تحيات كادر التصوير وعلى الإخراج موسى جاسم الساعدي، وها أنا على الإعداد والتقديم حسين الدراجي. في أمان الله وحفظه.